بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة معانا عطل جديد في تلفزيون صيني. مشكلة التلفزيون ده هو إن هو جايب صوت ومش جايب صورة. جايب صوت ومش جايب صورة، يعني الصوت طالع والصورة مش شغالة، مفيش أي حاجة ظاهرة على الشاشة قدامنا. طبعا ده بيبقى دايما عطل فتيلة، أو في الأغلبية بيكون عطل إضاءة والفتيلة بتاع الشاشة مش شغالة. فطبعا بعد الفحص تبين وجود، زي ما احنا شايفين كده، ده أرض الشاشة كان مقطوع. كابل أرض الشاشة كان مقطوع. الكابل ده لما فصل أدى لانقطاع تراك اللي بيربط ما بين سوكت اللي طالع من منطقة اللاين اللي هو فيه موجود فيه خط الفتيلة، وما بين طرف الفتيلة نفسه اللي واصل بالشاشة. طبعا بعد عمل تراك مباشر من مقاومة الفتيلة على سوكت الفتيلة اللي موجود في الشاشة. الشاشة اشتغلت معانا الحمد لله وظهرت الإضاءة. بعد الفحص برضو تبين وجود كسر نتيجة الشرز اللي حصل من إن كابل الأرض فك من مكانه. الحمد لله عملنا بريدج من سوكت الشاشة لمنطقة الفتيلة أو طرف الفتيلة، والحمد لله الشاشة اشتغلت بتمام، يعني الحمد لله. هنركب بقى السوكت في الشاشة وهنشوف ايه اللي هيحصل معانا. نوصل بس الفيشة. وصلنا الفيشة وادينا اهي الإضاءة ظهرت معانا، والشاشة الحمد لله الصورة بتاعتها ظهرت معانا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.